راك فرحان بيا اخويا. شوفي، بغينا نديرو ما احسن، ولكن ما لقيتش فين نحط الماكله. coupe عافاك. حنا غنديروا براسنا دابا حنا كنهضروا على المائدة المغربيه، من بعد كيأذن الاذان كنمثلوا على الناس باننا حنا صايمين. ايطاليا انت مالك؟ ولكن الفكرة ديال البرنامج خصنا نوهموا الناس باننا حنا دابا، حيت ما يمكنش هادشي ما مصورش في رمضان. لا انا فاهمه. واخا. Ça tourne. بغيت نقول لك لاله راويه. قول اسيدي. بنتي لي شويه، حنا حيت صايمين خصنا نقصوا شوية الماكياج، لا؟ ودخل نصح هذا الكاميرا صاحبي، بلا ماكياج كي غنبانو؟ من الماكياج انا كناكلو مصبوغه. صافي نصوروا دوزي هكاك. انا خا مصلحتك، انا راه باغي نشهرك ونبينك واحد الصورة زوينه. تشهرني تشهرني، انا كنتسناك انت عاد تجي تشهرني يا السي العشابي. انت كيعرفك الجيل القديم ماشي الجيل الجديد، لا؟ انت ما كيعرفك لا جيل قديم لا جيل جديد. فاصل ونواصل. راه شوية قصعتي معايا بزاف والله. ويلي. والله. انا راه اللي عطا الله السوق وين. مراد، واش جايبه باش تطلعها عليه ولا كيفاش؟ ما فهمتش. لا لا، بالعكس بالعكس، انا غادي معاه غير باش تبان ملي نبداو نصوروا غير طلع مزيانه ماشي وصافي. طريقه هذيك، راه ماشي طريقه باش كدوي معاها. شكون هادشي اللي كيدوي هنا بعدا؟ مخرج. الله يرحم لك الوالدين اسيدي، الله يجيب اللي يقول الحق. وصافي يا صاحبي، حنا غنبداو صافي. بلا ما تغوت عافاك، تهرس لي انا دماغي، تبقى تغوت عليا انا ما كاينش اللي يغوت عليا ويفرض عليا صوته. وشكون هذا المخرج غيكون كاع في وجه الله؟ حتى صوتك دوي معايا، غطلع عليا الزعف غنمشي بحالي. انا نسولك سؤال وجاوبيني بصراحه. واخ. Ça tourne toujours. اش هذا البرنامج هذا خدم؟ لا، لا، دابا حنا باقي- tourner واه. لا غير ما شوف شوف، غير ما واش انا عندي الوقت غندفق؟ غير ما تقليش. نكمل نمشي بحالي. لا غير ما تقليش الاحترام ديالك ليا انا انا ما وكمل. نقلاش الاحترام. بالعكس، انا السؤال هذا السؤال كيطرحوا الراي العام، ما كنطرحوش انا، كنقول لك. اسال. واخا، ça tourne. عافاك عافاك، ça tourne، نبداو. راويه راويه، راه باقي ما صورنا والو. عندك شي علاقة في ال domaine مع فنانة اللي كتكون قريبه منك، كتجي عندك للدار؟ تيجي عندي حد انا؟ الا قلت لك الفنانة فاتي جمالي غنستقبلوها هنا حاليا، اش تقولي لي؟ فاتي جمالي معنا، فاتي جمالي. فاتي، بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي الحمد لله. مزيان؟ تفضلي. السلام، لاباس؟ شنو ظهر لك انت في راويه؟ كي كيجيك التمثيل ديالها؟ ما غير عذرني، تحرجني وصافي، ما كنتفرجش. كيفاش ما كتفرجيش؟ واش لاله راويه اللي المغرب كله تقول لي لاله راويه ما كنتفرجش فيها؟ لا، ما كنتبعش انا الاعمال، mais ماشي ما كنعرفهاش. لاله راويه، كيفاش كتشوفي فاتي جمالي؟ اش قلتي كدير؟ هي ممثلة وتغني وتمثل باقتدار، من الفنانات اللي معروفة هي باقتدار؟ يعني تجيد التمثيل والغناء. اه، باقتدار. اجي نقول لك، ياك على اساس كل ضيف في حلقه، لا؟ ياك ما زحمتك بنيتي؟ لا حاشا، mais ايوا mais كل على ضيف اساس حلقة ما رضيتيش.